بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا باسط يا رزاق يا باسط يا رزاق يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا
अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या अल्लाहु या अल्लाहु या अल्लाहु या रब्बी या रब्बी या रब्बी या हय्यु या कय्यूम या हय्यु या कय्यूम या हय्यु या कय्यूम।